اهلا بكم من جديد. النهارده معانا في قناه مركز ام النور. رجعنا لكم بحاجه جديده النهارده. طبعا نشتغل في مروحه، زي ما انتم عارفين الصيف داخل وشغل المروحه يبقى كتير. احنا هنا بنشتغل في كل حاجه تقريبا، تلاجات، غسالات، لف جميع انواع المواتير، لف مولدات الكهرباء. اللي يحب يشرفنا في اكتوبر حي 11 المجاوره الثالثه، هنسيب لكم لينك الموقع تحت الفيديو. معانا هنا المروحة دي بتشتغل لكن ضعيفة جدا، ففيها مشكلة في الجلب. فاحنا معانا الجلبتين جداد، هنبتدي واحدة واحدة نفك المروحة ونغير لها الجلب. دلوقتي فكينا الريشة والوشاش اللي قدام، طبعا فكها سهلة مش محتاج اي حاجة. هنفك الاربع مسامير، نخلع الوش ده ونخلع الوش ده ونرجع لكم تاني. فكينا الوشاش كده، هنفك مسمار الدراع وهنفك مسمار الموتور. طبعا احنا لينا طريقة شغل، ما بنفكش التوصيلة دي، ما بنفتحش هنا خالص، بنغير الجلب على نفس التوصيل، ما بنخلعهاش. فاحنا هنفك المسمارين دول نرجع لكم تاني كده. تمام. هنفك الموتور اربع مسامير، وهنطلع بالمجموعة دي الوش اللي قدام بالموبينة. فكناها كده. دلوقتي الملف هيفضل شابك مع القاعدة. طبعا احنا هنفك الجزء ده عشان نطلع الجلب. اهي الجلب اهي، وهننضف العمود هنا عشان نطلع بالموبينة ونشوف الجلبة التانية. فكينا دلوقتي البلاستيك وخلعنا الموبينة، طبعا نضفناها كويس. دي الجلبة الجديدة. هنخلع الجلبة القديمة. طبعا هنرفع الضفيرة بتاع الوش اللي جوه. طبعا ممكن اي شخص عادي ممكن يعمل الحكاية دي في بيته، يعني مش شرط حد صنايعي، لكن دي طبعا اللي عاوز يتعلم ازاي بتتفك نفس الطريقة كده. دي الجلبة القديمة، حطها على جنب. طبعا ده اللي زي الاسفنج اللي بيحطه المصنع علشان يتملي زيت، فاحنا هنزوده كمان مش هنكتفي بالقدر الصغير ده. نجيب الوش التاني نفس النظام. انا رفعتهم بس شوية الاول علشان انا بصور بايدي التانية. عندنا بقى الجلب الجديدة. زي ما انتم شايفين هنا احنا عملنا حتة الاسفنج دي عشان تحتفظ بأكبر كمية زيت ممكنة. تحط الجلبة الجديدة، نبتدي نديها زيت وهنسيبها تشرب زيت عقبال ما نعمل السفنجة التانية. طبعا لازم الزيت يكون تقيل شوية عشان تفضل محتفظة بيه فترة طويلة. نملاها زيت كويس. كده عملنا الوش الاول. طبعا هنشيل الزيت الزيادة، قفلنا الصوابع تاني، هنركب التاني. والموبينة هنصنفرها كويس بصنفرة ناعمة من قدام وورا، وهنجهزها للتقفيل. هنقفل دلوقتي، ندي الزيت على العمود. ده الوش اللي قدام، الوش اللي ورا. طبعا
ندي زيت طبعا. وهنربط المسامير. كده تمام. هنركب القطع اللي ورا. كده هنرجعه مكانه. نربط المسمار. مسمار الدراع.